سلام. لو تيتر ديال الفيديو ديال اليوم هو لو ديفينيسيون اي امبلانطاسيون دي زاكس ديال لا ماشين اوتي لا كوموند نيميريك. نعطيو لي ديفينيسيون ديال لي زاكس. الوغ بور لي زاكس كاين 3 زاكس نورمالمون اللي معروفين، كاين زد والاكس والايكغيك. لاكس زد في لي ماشين اوتي معروف تيكون في لابروش، يعني في الفريزاج تيكون في تنمونتيو لوتي، وبالنسبه للتول تيكون في لابروش كاين لا بيس. دونك لا ديفينيسيون ديال زد correspond à l'axe de la broche. Le sens positif correspond à un accroissement de la distance entre la pièce et l'outil. Le cas ديال التورناج ها هو على l'axe Z. التورناج فيه 2 axes، فيه Z وفيه X. أنا pour l'outil غادي نشوفوه من بعد. pour le cas ديال الفريزاج تنعرفو بأن لي فريزوز دي فوا تيكون اون فريزوز بحال هادي عندها لاكس فيرتيكال، وين لابروش تكون بحال هكا ولوتي تيهبط من هنا تيتمونطا هنا فيرتيكال. من بعد كاين الإيكغيك والإكس، وباش تنفرقو الإيكغيك والإكس في الفريزاج، الإكس سي لو ديبلاسمون لو بلو لون، يعني سي لو شاريو لونجيتودينال. الإكس عندو يعني الشاريو لونجيتودينال عندو لاكس إكس، و لو شاريو ترانسفيرسال عندو لاكس إيكغيك. هادي بور لا فريزوز أ أكس فيرتيكال، هادي سي اون فريزوز أ أكس اوريزونتال. لاكس ديال ها لابروش كاينه اوريزونتال، دونك لابروش ها هو عندها الزد هنايا اوريزونتال. الاكس تيبقى في بلاصتو، غير الايكغيك اللي تيرجع في بلاصه الزد فين كان في الاول. دونك الزد كيمشي فين ما مشات لاكس ديال لابروش تيمشي معاها. هذا اون سو كي كونسيرن. نزيدو بالنسبه هادو 3 زاكس بالنسبه لو كاتريام ماكس. لو كاتريام ماكس هو لاكس اللي كنشوفو هنايا بي، يعني بي بلس و بي موان. هادي الا عندنا دي ديزيوناج باغ اكزومبل دي رونور، مثلا عندي اون رونور نديرها هنا و اون رونور نديرها هنا و اون رونور نديرها هنا، دونك اون في لا روتاسيون. شكون اللي كيدير هاد الدور هذا؟ هما معروفين، هما لي بلاطو سيركولير، اللي كيتمونطاو فوق لاطاب باش كيديرو لنا واحد لا روتاسيون. هذا اون سو كي كونسيرن لي زاكس. دابا غادي نشوفو لي زوريجين. هادي سي تري امبورطون بالنسبه لي ماشين ا كوموند نيميريك. بوزيسيون ريلاتيف دي زوريجين. لي زوريجين اللي كاينين هما هادو، كاين شي حاجه اخرى من غير هادو. كاين او ام ماجيسكول اوريجين ماشين، اوريجين ميزور، اوريجين بورت بيس، اوريجين بروغرام اي اوريجين بورت اوتي. هاد لي زوريجين هما لي ديفينيسيون ديالهم كاينين هنا، ولكن كاينه طريقه سهله باش نعرفهم بلا لي ديفينيسيون. هاد كنشوفو هنا كاين 3 زوريجين. الاوريجين الاول هذا سي لوريجين بورت بيس، تيكون عنده واحد او ماجيسكول و جوج ديال لي بي مينيسكول. باش كنعرف هاد اوريجين بورت بيس، كيكون لو كونتاكت ديال بورت اوتي، يعني ديال لابروش مع لا ماشين. دابا راه هنا، دابا لا ماشين راها في هاد الجهه هادي، راها في هاد الجهه. دونك سي لو كونتاكت ديال لابروش ولا ديال لو بورت بيس مع لا ماشين. هذا هو لوريجين بورت بيس. بعد كيجي موراها لوريجين بيس او ماجيسكول و بي مينيسكول. La définition de l'origine pièce, c'est le contact de la pièce مع البورت بيس. C'est le contact de la pièce مع le porte pièce. L'origine porte pièce, contact de la machine مع le porte pièce. Et l'origine pièce, c'est le contact de la pièce مع le porte pièce. وفي الاخر كيجي لنا هنايا l'origine بروغرام بجوج بهم تيكونوا ماجيسكول، ماجيسكول. من بعد ابري غادي نشوفو هنايا، غادي نلقاو هنايا 2 زوريجين هنايا عاوتاني. هذا سي هذا الاخراني هذا سي لوريجين ميزور،
سي لوريجين او ماجيسكول و ام صغيرة، بوتيت ام، بوتيت ام. وهذا لوريجين بورت اوتي، سي لو كونتاكت ديال، سي لو كونتاكت نورمالمون ديال بورت اوتي مع لا ماشين. ها هو هنا، ها البورت اوتي، ها هو ماشي ديال لوتي، ديال بورت اوتي مع لو كور ديال لا ماشين. دونك هادو بالنسبة لي ديفينيسيون، يعني ساهل باش ساهلة باش تعطي لي ديفينيسيون بلا ما الانسان بدا يحفظ. ابخي نشوفو هاد سو كون ابل لي بريف. لي بريف هما سي لا بريز دو ريفيرونس، بريز دو ريفيرونس. هاد لي بريف كاينين كيكونوا جوج هنايا في التورناج. ها واحد البريف، ها هو مكتوب هنايا، كيكون ما بين لوريجين ميزور و لوريجين بورت بيس، يعني كيخرج من لوريجين ميزور. ها هو لوريجين ميزور فين كيمشي ديريكتومون لوريجين بورت بيس. هذا بالنسبة للاكس زد. بالنسبة للاكس اكس نفس الشيء، كيخرج من لوريجين ميزور و كيتلاقى مع لوريجين بورت بيس. هو هذا، ها فين كاين بريف اكس. دونك البريف تنطلق من لوريجين ميزور لوريجين بورت بيس في لي دو زاكس سويفون الاكس و سويفون اكس و سويفون زد. دابا الديكالاج، انا بعد الامتحان كيحط لك هادشي خاوي و كيبقى لك كومبليتي. الديكالاج كيكون ما بين لوريجين بورت بيس مع لوريجين بروغرام. هاهي الديكالاج. غير هنا العكس، قبيله نطلق من لوريجين ميزور لوريجين بورت بيس، دابا لا، غادي نطلق من لوريجين بورت بيس. ها هو شتي، هاهي نديرو هنا ان بوان وكيمشي لوريجين بروغرام. هذا بالنسبة للزد. بالنسبة للزد، وإلا جينا نطبقوه، نقلبو على الديكالاج سويفون اكس تيكالا زيرو. ها هما حيت متلاقين هنايا، هاهي متلاقين هنايا. نشوفو الكا ديال الفريزاج. هاهي دايما لوريجين بورت بيس سي لو كونتاكت. دابا لا ماشين هي هادي، لا طابل ديال لا ماشين، لا طابل ديال لا ماشين هي هادي. لو كونتاكت ما بين لا طابل ديال لا ماشين مع البورت بيس لوريجين بورت بيس. لو كونتاكت ديال لا بيس مع البورت بيس لوريجين بيس. و لوريجين بروغرام بلي دو تيكونو ماجيسكول. ها هو البريف نفس الشيء بحال اللي قلنا هنايا، كيخرج من لوريجين ميزور لوريجين بورت بيس. هاهي من لوريجين ميزور مع هذا. ها هو سويفون زد، سويفون زد. و بور الاكس عاوتاني تيخرج من لوريجين بورت بيس. ها هو تيخرج من هنا، ها هو غادي في هذا الاتجاه هذا. ديكالاج تا هو بور الفريزاج كيكونوا ثلاثة. ديكالاج سويفون اكس، ها هو سويفون اكس هو خارج من بورت بيس. و ديكالاج سويفون ايكغيك، ديكالاج سويفون ايكغيك. و كاين ديكالاج سويفون زد، سويفون زد. بور لي جوج، بور لي جوج في التورناج كتكون ما بين لا بوينت ديال لوتي، كنعيطو لها بوينت بيلوتي افيك كوريكتور. افيك كوريكتور كيكون من لا بوينت ديال لوتي حتى لوريجين بورت اوتي. هذا في اتجاه ديال زد، اتجاه ديال زد، هاهي زد. والاخر اللي تيكون فيرتيكال تيكون في اتجاه ديال اكس، دايما من لا بوينت لوريجين بورت اوتي. في لا فريز لا جوج سويفون اكس كتكون هو لو ريون ديالها. سويفون اكس لو ريون ديال لا فريز، لو ريون ديال لا فريز. سويفون زد كيكون من لو بو ديال لا فريز حتى لوريجين بورت اوتي. دونك هادو هما يعني لي ديفينيسيون لي بوزيسيون ديال سوا ديال لي زوريجين سوا ديال الديكالاج او ديال البريف. دابا ندوزو ان بوتيت اكزرسيس.
Donc غادي نرجعو un exercice ديال programmation. C'est un petit exercice. La pièce ديالنا هي هادي، و لو باركور ديال لوتي من 1 حتى ل 4. 1 2 3 4. لا بيس ديال الطورناج تنعرفو دايما فيها 2 زاكس. زد هو لاكس ديال لابروش، يعني لاكس ديال لا بيس، و الاكس ها هو. دونك بور لو بروميي بوين، لو بروميي بوين لا اكس ولا ايكغيك، راه بجوج بهم شوفها في الانترسيكسيون ديالهم، اذا 0 0 0 0. بور 2 بور الاكس، الاكس تيكون هكا. بور 2 ما كنديروش الريون، كنديرو الديامتر. دونك في الطورناج ما عمر كنديرو الريون، كنديرو الديامتر ها هو 30، هو 30. والزد باقي ما تحركناش، دونك سي 0. بوان 3، البوان 3 بور الاكس بحال 2 30، الديامتر 30. بور زد هكا سي بوزيتيف، هاد الاتجاه سي بوزيتيف، و في هاد الاتجاه سي نيجاتيف، إذا موان 20. بوان 4 ما عندناش هاد المسافة هادي، هاد المسافة ما عندناش. دونك هاد المسافة هادي عندنا ان بتي تريونغل هنايا، ان بتي تريونغل هادي ممكن نسميوها الإكس، وهذا نسميوه الإيكغيك. هاد لو كوتي إيكغيك وهاد لو كوتي الإكس. إذا نديرو هاد لو كالكول، و لونغل هو 45، نديرو طونجونت 45 degrés est égal au côté opposé، يعني هاد لو كوتي هذا الإيكغيك على لو كوتي adjacent. كوتي adjacent هو الإكس، opposé هو و adjacent هو هذا، و لو كوتي opposé à quoi est égal؟ est égal à هاد الريون موان هاد الريون. إذا 50 هي 25، الريون ديال 30 هو 15. إذا هاد الإيكغيك هادي، هاد الإيكغيك est égal à 25 moins 15 égal à 10، égal à 10. شوفوا كنا غنديرو لو كوتي اوبوزي، نديرو 10 على لو كوتي adjacent، كوتي adjacent. وحنا تنقلبو على هذا، نقلبو على لو كوتي adjacent. alors لو كوتي adjacent، لو كوتي adjacent اللي هو الإكس qui est égal à 10 sur tangente 45 degrés، يعني 10 sur 1 و tangente 45 est égal à 1 mm، est égal à 1. إذا est égal à 10 mm. إذا هاد إكس هادي est égal à 10. وحنا تنقلبو على هاد البوان هذا. ديجا هنا عندنا 20 ولا زدنا على هادي غادي نلقاو موان 30 بور زد، ها هي 20 نزيد عليها 10، و سويفون الإكس يعني الديامتر الكبير هو 50. فوالا تو سكي كونسيرن اللي شفناه في لابارتي الأولى. البارتي الأولى اللي شفنا لي ديفينيسيون ديال ليكزاكس، من بعد شفنا لي ديفينيسيون و لامبلانطاسيون دي زوليجيون، عندنا ان بتي كالكول وخرجنا هاد لي كوردوني. Et si vous avez donc toujours des questions, n'hésitez pas à les mettre sous la vidéo.